السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي وقناتكم منوعات جزائرية ديزاد. ان شاء الله تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. صليوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وديروا لي لايك للفيديو واشتراك في القناة اذا عجبكم المحتوى اكيد، هكذا حتى نبقاو على تواصل مع بعضنا ونشوفوا مع بعضنا كل مرة واش كاين جديد، ويعني واش كاين تشكيلات متنوعة واخر الموديلات. اليوم حبيت نشارك معكم تشكيله متنوعة من escarpins و pochettes soirée، وفي اخر الفيديو كاين موديلات بزاف باهيين وموديلات جدد و tendance les robes soirée، يعني للمهتمين. هذا الفيديو خاص بالنساء، اكيد راح يعجبكم، اكيد راح يرضي ذوقكم، لانه هذا الفيديو يعني خاص ب les escarpins و les pochettes soirée و les robes soirée ثاني، هكذا اللي عندهم اعراس، اللي عندهم افراح، اللي عندهم مناسبات، اللي عندها هكذا موديل وحابة تنسق له escarpin تكون باهيه و pochette ثاني تكون باهيه، تقدر من خلال هذا الفيديو تدي idée واش كاين جديد، واش كاين tendance، واش راهو يتباع برا، لانه ما شاء الله كل مرة راهم يجيبوا لنا حوايج جدد، كل مرة يدخلوا لنا arrivage جديدة، soit في les escarpins، soit في les pochettes، soit في موديلات سواري. ويبقى اللبس اذواق، كل وحده واش تحب تلبس، كل وحده واش يخرج عليها، وكل وحده وذوقها. المهم هذا الفيديو هو تشكيله متنوعة واكيد راحين يعجبوكم، لانهم موديلات بزاف باهيين وموديلات جدد وموديلات tendance. انا عن نفسي عجبوني ولهذا حبيت نشاركهم معاكم. شوفوا les escarpins هذو كامل باهيين، وكاين في كل الالوان وكاين في كل الاحجام، يعني انتي واش تحبي واكيد راح تلقاي. هكذا كل وحده يعني حابة تشري ولا كش ما عندها موديل لبسه وحابة تنسق له، اكيد راح تلقى. كاين les escarpins اللي لقاوهم جايين ب les strass وجايين attirantes بزاف، باين بلي يصلحوا لنا السواري، يصلحوا لنا هكذا الفرح يعني ولا عرس. وكاين اللي يصلحوا لنا événement يكونوا خفاف، par exemple يكون عندنا عرضه ولا par exemple هكذا خرجه ولا، بس يجيو جايين في ال simple، يعني نقدروا نخرجوا بهم. و même كاين demi-talon اللي ما يحبوش يلبسوا يعني حاجة عالية بزاف، كاين demi يعني اكيد حاجة présentable وحاجه تستراحي فيها. يعني كاين ما شاء الله مؤخرا يعني السلعة ما شاء الله كاين من كل خير ما شاء الله. شوفوا لي الموديلات هذو بزاف باهيين، حبيت نشاركهم معكم لانهم يعني يستحقوا انه نبارطاجيهم. صح موديلات يهبلوا على بعضهم ما شاء الله، روعه وتحفه في لبستهم. هذا جاي l'escarpin جاي عالي، يعني talon عالي. وفي اخر الفيديو بارطاجي ثاني معكم موديلات les robes soirée، موديلات ثاني باهيين و tendance وجدد اللي مهتمين ب les robes soirée. في بداية الفيديو حبيت ندير هادو les escarpins وثاني les pochettes soirée. هادو جايين في ال simple، هادو نظن انا بالنسبة ليا يصلحوا l'événement هكذا خفيفة، ولا sinon يصلحوا للخرجه، ولا نلبسوهم مع عباءه، parce que ماهمش جايين attirants، جايين simple en même temps في نفس الوقت هكذا جايين باهيين، حاجة classe، حاجة حطه ما شاء الله. الفيديو هذا على بالي اكيد راح يعجبكم واكيد راح يرضي كل الاذواق، يعني فيه تشكيله متنوعة من كلش، فيه كامل les modèles. الموديل هذا ثاني بزاف tendance وداروا به حاله، بزاف ناس يعني عجبهم الموديل هذا. انا نظن انه يليق نلبسو هكذا مع حاجة traditionnelle، par exemple قندوره، ولا مثلا voilà هكذا قندوره بالطرز ولا بالفتله بال perlage، راح يخرج معاها top، راح يجي روعه. هادو ثاني les escarpins موديلات بزاف باهيين جايين papillon، هادو ثاني يصلحوا لنا للخرجه parce que جايين quand même يعني simple voilà. نجيو les sabots ثاني، كاين اللي يحبوا يلبسوا les sabots كيما هادو راهم جايين demi-talon ماهمش عاليين بزاف، يعني اللي ما يحبوش يلبسوا العالي بزاف هادو اكيد راحين يعجبوهم. شوفوا les strass و demi-talon، يعني حاجة باهيه و même temps يعني تستراحي في لبستها، وكاين كل الالوان. هادو الموديلات كامل جدد، يعني هادو هما الموديلات الرائجه، ولا يعني الموديلات اللي راهم tendance، يعني نلقاوهم بزاف في الاسواق. واكيد ال prix يتبدل على حسب الموديل، على حسب ال style، يعني الاسعار راها تختلف اكيد. هكذا يعني كل وحده عندها مناسبة ولا عندها فرح ولا عندها عرس ولا عروسه راها تجهز، ويعني تقدري من هذا الفيديو تدي idée هكذا واش كاين جديد، يعني واش راهم يبيعوا برا، ولا par exemple عندك هكذا كشما موديل لبسه وحبيتي تنسقي له هكذا pochette، وحبيتي تنسقي له escarpin ثاني يكون باهي، تقدري هكذا تشوفي هذا الفيديو واش كاين موديلات وتخرجي برا تحوسي على الموديل. ما شاء الله راهم موفرين كامل les modèles. هذا الموديل جاي attirant، يصلح لنا هكذا صواري، يصلح لنا فرح، يصلح لنا مناسبة هكذا حاجة فخمة ولا عرس، جاي attirant. شوفوا شحال باهي، شوفوا شحال انيق هكذا مع robe soirée راح يجي روعه. شوفوا هذو الموديلات اللي هذو الموديلات تاع les escarpins، هذو هما اللي tendance، يعني tendance بزاف. هذو هما الموديلات، شوفوا شحال باهيين. كيما هادو يصلحوا لنا عرس، يصلحوا لنا هكذا événement كش ما تكون عنده واحد عرضه ولا هكذا مع عباءه، او تكون حاجة هكذا عرضه ولا، اكيد رايحين يجيو باهيين. شوفوا ثاني عندهم les pochettes، نقدروا نسقوا لهم ثاني les pochettes تاعهم. الموديلات هذو روعه، شوفوا شحال باهيين، ال noir في البيج في ال blanc، وثاني مع ال pochettes. اذا وصلتوا معايا لمشاهدة الفيديو لهنا نقول لكم ديروا لي like فضلا منكم، واشتراك في القناة، نبقاو على تواصل مع بعضنا، وكل مرة نشوفوا جديد ونبقاو على اطلاع بكل ما هو رائج وكل ما هو جميل وكل ما هو انيق. احنا كنساء اكيد نحبوا نظهروا ولا نبانوا باطلاله انيقه، حاجة فخمة وعصريه، وهكذا même هكذا نشوفوا يعني موديلات، نشوفوا موديلات نقدروا نستفادوا منهم، وكي نجيو نشري ولا يكون déjà عندنا فكرة واش كاين يعني tendance واش كاين جديد. يعني كي تروحي تشري déjà تكوني هكذا مديه idée على واش كاين جديد واش كاين tendance وتقدري تشري. هذو les pochettes باينين باللي soirée، parce que شوفوا راهم جايين ب les strass وكلش، même هذو بزاف باهيين. الفيديو هذا يعني هو تشكيله متنوعة، وفي les modèles، في الموديلات هادو تاع les pochettes، في les chaussures، يعني كامل على بعضهم ما شاء الله، chaussures luxe كلهم على بعضهم روعه، soit les sandales soit les escarpins هادوك اللي جايين ب les strass، اللي جايين في ال simple، كامل يهبلوا، كامل روعه وتحفه في لبستهم. هنا نكملوا ما كنا كملنا مع شفنا ال pochettes، شفنا les escarpins، شفنا كامل les modèles، شفنا les modèles الرائجه والجدد وال tendance لهذا الموسم. نجيو نشوفوا شوية les soirées، les robes soirée. اكيد ثاني robes soirée بزاف نحبوا نلبسوا les robes soirée في العراس، surtout كي يكونوا quand même يكونوا شوية مستورين، حاجة هكذا جاية شوية مستورة و même temps باهيه، حاجة classe، حاجة حطه، اكيد راح تزيدك، اكيد راح تزيد لاطلالتك فخامة، وتزيدها فخامة وتزيدها اناقة. شوفوا الموديلات هادو شحال باهيين، والموديل يعني تاع القماش اللي بزاف راهو tendance، اللي بزاف راهو جديد، يعني ويخيطوا به، يعني شفناه بزاف راهو يمشي. هذا المعدس، يعني هذا المعدس خيطوا لنا به يعني بزاف موديلات، يعني مين نروحوا نلقاو هذا المعدس. بصح يعني للصراحه هو موديل باهي، موديل انيق فخم وعصري، يعني حتى وديري له هكذا خياطة simple، يعني ما فيهاش بزاف les détails، راح يخرج لك موديل باهي، لانه في الاصل جاي attirant، يعني كي تلبسيه في عرس وتزيدي له هكذا pochette وتزيدي له escarpin باهي، راح تخرجي ما شاء الله وتحفه، مع شوي les accessoires راح يجي top، يعني حاجة تصلح للافراح وللمناسبات. وهذه هي voilà موديلات هادو ثاني تاع les robes soirée ثاني باهيين وما شاء الله، تقدروا تديو idée ولا فكرة منهم يعني، واللي تحب تخيط تقدر تدي هكذا وتخيط الموديل. شوفوا ثاني هذو الموديلات شحال باهيين، اكيد راحين يعجبوكم. لهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكونوا عجبوكم كامل les modèles اللي شاركتهم معكم. واكيد راح يكونوا عجبوكم لانهم ما شاء الله موديلات جدد و tendance للموسم. نقول لكم ديروا لي like واشتراك، نتلاقاو في فيديوهات اخرى.